في ناس فاكرة ان السعادة معناها انك تعيش من غير مشاكل، تنام مرتاح وتصحى مرتاح وتموت وانت مرتاح. بس يا صديقي خليني اقولك الحقيقة اللي يمكن اول مرة حد يقولك عليها: الراحة مش دايما نعم، اوقات المعاناة هي اللي بتخلينا نعيش بجد. النهاردة هنتكلم عن المعاناة، بس مش من منظور الحزن والنكد والدموع اللي بتنزل على خدك اخر الليل، لا، هنتكلم عنها كأنها دليل أو الخريطة اللي ممكن توديك لأماكن عمرك ما كنت تحلم إنك توصلها. شرح الفصل الثاني من كتاب فن اللامبالاة للمؤلف مارك مانسون. فلو قهوتك في إيدك ركز عشان اللي جاي هيفيدك. اهلا بيك يا صديقي في ادرينك في حيث القهوه والكتاب وتغيير الذات. معاك اخوك احمد رجب، وفكره القناه اننا بنجيب كتاب نقراه ونتعلم منه. فلو عجبتك فكره القناه شرفني باشتراكك. سؤال سريع قبل ما نبدا الحلقه: تفتكر لو كل حاجه عندك، فلوس، شهره، حب، رفاهيه، بس مفيش معاناه ولا تحديات في حياتك، هل هتفضل طول عمرك سعيد؟ مارك مانسون بدأ الفصل الثاني بقصة لأمير بقالها أكتر من 2500 سنة، وقال لك كان يا مكان في قديم الزمان إن أبو هذا الأمير اللي هو الملك قرر إنه يخلي ابنه الأمير يعيش حياة هنيئة إلى الأبد، ويخليه على قد ما يقدر ما يحسش بأي نوع من أنواع الألم. فمن أول ما اتولد هذا الأمير جعل هذه الأسوار تتحضن هذا الطفل وما يخرجش من القصر أبدا، وحواليه خدم وحراس وغيره، وكل اللي بيتمناه بيتنفذ على طول يا صديقي المتابع. وبيقول لك فعلا حقق هذا الملك اللي هو بيتمناه، وعاش الامير طفولة هنيئة جدا لحد ما وصل لسن الشباب، وقرر الامير انه يخرج ويتعرف على العالم الخارجي. وطبعا احنا عارفين ان كل ممنوع مرغوب، فاكيد الامير كان عايز يشوف ايه اللي ورا الاسوار. وفي يوم من الايام قرر يستخدم الامير عقله وراح لحارس من الحراس، وبكل بساطة ظبطه بقرشين. يا عزيزي كل حاجة دلوقتي بتمشي بالفلوس. الحارس وافق، وساعتها الامير قدر يحقق اللي بيدور عليه، وخرج بره القصر وشاف العالم الحقيقي. شاف الخير وشاف الشر، شاف اللي عاش في نعيم وشاف اللي عايش على الرصيف، وشاف ناس بتموت من الجوع وشاف ناس بتتقتل من غير رحمة، وشاف اغتصاب وسرقة وظلم ما يتوصفش. اتصدم الامير من اللي شافه، حرفيا اتشل، معرفش يهضم كل التناقضات ديت ولا يتعامل مع الازدواجية اللي قدامه. اكيد لانه عاش طول عمره في نعيم، فصعب عليه يفهم العكس، محتاج يعيشه ويتوجعه علشان يعرف يتعامل معاه. ولما شاف الأمير المنظر رجع على القصر وبدأ يلوم أبوه. بيقولك مارك مانسون إن الأمير كان عايش في حالة ضجر، يعني كان مخنوق وزهقان رغم النعيم اللي كان حواليه، فقرر يخرج من القصر يشوف الدنيا بعينيه. ولما خرج شاف الفقر وشاف الألم وشاف الموت وشاف الحياة على حقيقتها. رجع القصر وهو تايه وحاسس ان في حاجة جواه انكسرت، وبدأ يلوم ابوه، بيقول ليه خبى عني نص الحقيقة. وبيقول لك مارك مانسون مهما عملت دايما بيجي وقت الشباب بيرموا اللوم على اهليهم. عاش في نعيم هيقول لك هم السبب، عاش في جحيم برضه هم السبب. يعني في الحالتين لازم يلبسها لحد. كأننا بنتولد ومعانا محامي دفاع جوه دماغنا شغله الشاغل يبرر ويشتكي. ومن كتر ما الامير عاش هذه التعاسة والضغط من كتر التفكير، قرر المرة ديت يهاجر القصر وبلا عودة ابدا، وقرر انه يعيش الجانب التاني من حياته، يعني عايز يعيش في الجحيم. وفعلا عاش الجحيم اللي هو عايزه، بينام في الشارع وبياكل من اكل الشارع وشحات وحالته حالة. وطبعا شخص زي ده كان عايش في قصر ونعيم اصيب بالكثير من الامراض، لان مناعته ضعيفه يا صديقي المتابع، ما تعودش على الشقه. وبيقول لك فعلا استمر لمده طويله على هذا الحال، وبعدها يقول ادرك الحقيقه المره. قرر في اليوم ده يلبس وينظف نفسه، وراح يقعد تحت شجره يتامل فيها الحياه اللي عاشها قبل كده والحياه اللي عايشها دلوقتي. وقرر انه مش هيتحرك من مكانه الا لما يلاقي كل الاجابات العميقه اللي موجوده داخل عقله. وفي النهايه وصل ان الحل هو ازدواجيه العالمين، لازم يكون عالمك مزدوج بين النعيم والجحيم، وان المعاناه موجوده حتى لو عشت في النعيم او الجحيم او العالم المزدوج اللي بيجمع بينهم. يعني باختصار الامير فهم ان الهروب مش بيحل حاجه، وان المعاناه مش بتختفي لما بنغير مكاننا، هي بتتنقل معانا. والسعاده مش وصفه ولا جايزه بنكسبها لما بنحقق شروط معينه، هي حاله بنختارها وسط الزحمه. وبعد كده مارك مانسون بينقلنا لجزئيه مهمه وخطيره في نفس الوقت. بيقدم شخصيه خياليه هو اللي اخترعها في دماغه وسماها باندا الخيبه. تخيل بطل خارق على شكل باندا، بس مش جاي ينقذك من الاشرار، لا، الباندا دي مهمتها الوحيدة انها توجهك للحقيقة المرة.
ليه؟ علشان تقويك وتوقفك وتخليك تبص للدنيا بعيون مختلفة. بيقولك كانت بتمر على البيوت، تخبط على الباب، الباب يفتح، يخش يقول للأب مهما عملت ابنك مش هيحبك لأنك ما عملتلوش اللي كان نفسه فيه. ويقول للأم بتحاولي بس طريقتك بتوجع أكتر ما بتطبطب. ويبص للولد ويقول له مهما عملت انت مش الضحية، واللي بتعمله غلط، وبلاش تقنع نفسك انك صح وان ديت انسب طريقة. تخيل يا صديقي حد يخش عليك ويقولك انت عارف انك مش هتوصل، بس بتضحك على نفسك، زي اللي كل شوية ياخد كورسات ويجيب نوتة، بس أول ما يجي يبدأ يقولك مش وقت دلوقتي وهستنى لما أرتب دماغي. وبدل ما يشتغل على نفسه واشتغل على إقناع نفسه إنه بيشتغل. في ناس عايشة في عالم جوه دماغها ويقولك أنا تفكيري إيجابي وأنا هعمل مليون جنيه في شهر أو شهرين. حبيبي ده مش طموح، ده هروب، لأن في واقع لازم تعيشه. وزي ما بيقول المنطق إذا ركبت جناحات ممكن تطير، بيقولك الواقع إذا ركبت جناحات مش هتقدر تطير. ويجيله دب الباندا ويقول له الحقيقة المرة، ويقول له انت عارف انك بتضيع وقتك، وعارف انك مش هتبدأ ولا حتى هتكمل، وبتحاول تقنع نفسك انك صح. بيقول لك مارك مانسون احنا مش محتاجين بطل يطبطب علينا، احنا محتاجين الباندا السودا تقول لنا الحقيقة في وشنا، الحقيقة اللي مستخبية جوانا بس عاملين نفسنا مش شايفينها. فبيشبهوا مارك بالبطل اللي بيموت في نهاية الفيلم، ويقول لك محزن جدا الفيلم ده، لكن بالنسبة لك ممتع لانه فيلم حقيقي وواقعي. في كلمة قالها مارك مانسون وقفتني شوية وخلتني أركز جدا. بيقولك إن المعاناة مفيدة بيولوجيا. والله من الناحية البيولوجية المعاناة مش بس موجودة، دي ضرورية، لأنها ببساطة الدافع الحقيقي للتغيير. يعني لما تحس إنك متضايق ماديا، ده اللي بيخليك تدور على شغل أحسن أو دخل تاني. ولو بتعاني من وحدة أو فراغ عاطفي، المعاناة ديت هي اللي بتخليك تتحرك وتدور على صحبة أو شريك حياة. حتى لو جسمك بيوجعك، ده اللي بيخليك تهتم بصحتك. المعاناة يا صديقي هي اللي بتشغلك مش اللي بتوقفك، هي اللي بتخلي البشر يتحركوا ويتطوروا ويحسنوا من نفسهم. وعشان كده مارك بيقولك ان الانسان عمره ما هيرضى بالحالة اللي هو فيها حتى لو كانت نعيم، دايما بيدور على حاجة احسن. الفقير بيدور على عيشة مرتاحة، والملياردير عايز يطور من نفسه. المعاناة مش لعنة، دي نعمة، لانها لو ما كانتش موجودة كان زماننا واقفين مكاننا، لا بنتغير ولا بنتطور. تخيل كده تبقى ماشي في البيت وفجأة صباع رجلك يتخبط في الترابيزة. يا صديقي المتابع، وجع، وجع بيخليك تفقد القدرة على الكلام باللغة العربية من كتر الألم. وغالبا هتشتم الترابيزة مع انها جماد ولا بتفهم ولا عملت حاجة بإرادتها. بس تعال نفكر في اللي حصل شوية. الضربة دي رغم وجعها كانت معلمة، هي اللي خلتك تبقى حريص بعد كده تمشي ازاي، ده حتى ممكن تخليك تنقل الترابيزة كلها من مكانها علشان الوجع ده ما يتكررش تاني. رغم انه مزعج بس هو ده اللي علمك. وده بالظبط اللي بيقوله مارك، ان المعاناة مش عطل، دي محرك، وان الالم مش لعنة، ده انذار. في جملة كده قالها مارك مانسون اول ما سمعتها حسيت انها مش جملة، ده مبدأ حياة. ايوه كده ببساطة، ما تحلمش بعالم مفهوش لا ألم ولا ضغط ولا مشاكل، لان ده خيال وساعات بيكون جهل. الحياة دايما فيها مشاكل، تحل اتنين تلاقيك داخل على التالتة. وهنا بقى السر، السعادة مش انك تبقى مرتاح ومفيش مشاكل، السعادة بتيجي من حل المشاكل. يعني لما تحل مشكلة تحس انك عملت انجاز، وهو ده الشعور اللي بيدي طعم الحياة. مارك بيقولك اعترف بالمشاكل اللي في حياتك، ما تهربش منها وابدأ حلها. وكل مرة هتحل فيها مشكلتك هتحس ان السعادة بتجيلك على ايديك. وركز في دي، ربنا سبحانه وتعالى خلق فينا جهاز انذار عبقري اسمه الألم، سواء نفسي او جسدي. الانزعاج اللي بتحسه لما حاجة تضايقك ده مش عيب، دي مؤشرات ان في حاجة غلط ومحتاجة تتظبط. يعني لو لسه فاكر تجربة مؤلمة من زمان ولسه بتوجعك، او لو في شخص بيعدي من قدامك وانت بتحس بخنقة ومش عارف ليه، اعرف انك عندك مشكلة ولسه محلتهاش، وده وقته مش وقت التجاهل. وختم مارك مانسون الفصل ده بثلاث حاجات اللي يعتبروا مسك الختام يا صديقي المتابع. اولا، لو عندك مشكلة ما تحلهاش بعصبيتك، وما تسيبش مشاعرك تسوقك وانت واخد قرارات مصيرية. يعني ما تبقاش مخنوق من مديرك وتسيب له الشغل وتقوم تروح وبعدها تقول يا ريتني ما استعجلت. لازم دايما توازن بين اللي حاسس بيه وبين العقل. فكر بهدوء وحل بعقلك مش بمشاعرك. ثانيا، اختار المشاكل اللي انت مستعد تعيش معاها، مش بس تحلم بحاجات حلوة وخلاص. يعني عايز يبقى شكل جسمك حلو ورياضي، تمام، بس مستعد تتعب وتتمرن وتصحى بدري ويبقى عندك نظام غذائي. عايز تبقى غني، طيب مستعد تشتغل 12 ساعة واكتر من اي حد او تطور من نفسك. المشكلة اننا بنختار الحلم ومش بنختار التعب اللي معاه، وصدقني من غير تعب الحلم هيفضل حلم. ثالثا،
نسيت اهو. ثالثا، الحياة اصلا سلسلة من المشاكل، هتحل واحدة هتلاقي التانية. السعادة مش انك تبقى من غير مشاكل، السعادة الحقيقية انك تبقى قادر تحل اللي عندك، وان المشاكل اللي بتواجهها تستاهل تعبك ومجهودك. فلو هنلخص الكلام ده في كلمتين هنقول: واحد، المعاناة موجودة في كل الاحوال، سواء كنت عايش في نعيم او جحيم، كل حاجة وليها تمنها. اتنين، المعاناة مش دايما وحشة، اوقات هي اللي بتدفعك تتغير وتتحسن وتوصل لحاجة حقيقية. تلاتة، مفيش حياة من غير مشاكل، الحياة سلسلة من المشاكل، هتحل واحدة وهتلاقي التانية وراها على طول. أربعة، السعادة مش إنك تهرب من المشاكل، السعادة إنك تلاقي مشاكل تستحق تعبك ومجهودك. خمسة، ودي أهم حاجة، لما تيجي تاخد قرار ما تخليش العاطفية هي اللي تسيطر عليك، فكر وخد وقتك وحل بعقلك. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفصل الثاني من كتاب فن اللامبالاة. ولو وصلت لحد هنا قول لي رأيك بصراحة، الفصل ده فعلا جامد ولا أنا بس اللي متحمس بزيادة؟ ولو شايف إن الكلام ده مفيد شاركه مع حد ممكن يستفيد. ولو عايز تشوف الحلقات اللي فاتت والحلقات اللي جاية تابعني وحط لايك علشان الفيديو ده يوصل لأكبر عدد من الناس. وشكرا جدا لمجهودك الذي لا يقدر بثمن. أشوفك الفصل الجاي بإذن الله تعالى، والسلام.